السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا جماعة؟ عاملين ايه؟ إيه الأخبار؟ زي ما انتم متعودين، السلسلة بتاعتنا بتاعت ساندر. أجس دي الحلقة التاسعة تقريبا من السلسلة، وليا أخبار حلوة كتير وأخبار برضو في الناحية التانية مش أحسن حاجة. بس لو متعرفنيش، أنا محمد خالد. بحاول في السلسلة دي أوريك رحلتي في ساندر وازاي هوصل الفلوسي والكابيتال الانيشال كابيتال اللي أنا بدأت بيه، ان انا invest consistently months per month. ازاي هوصل فلوسي للمليون وفي التايم فريم اللي انا حاطه اللي هو من سنتين ل3 سنين، وبحاول على قد ما اقدر اسرع البروسيس واشاركها قدامكم واعمل دوكيومنتري لكل very small little step. كلها تبقى قدامكم without any fake. اي حاجه فيك مش هظهرها قدامكم، هوريكم النسخه الحقيقيه للحاجات اللي بتحصل. عملت غلطه هنا، احاول اصلحها، بعد ما اصلحها المفروض انت تعمل زيي عشان تكسب. يعني زي ما بتقول كده mutual benefits، يعني it goes both ways، يعني انت هتستفاد وانا في نفس الوقت هستفاد. فطبعا في الفيديو ده أنا الحمد لله بكرم ربنا وبسعاية قدرت أوصل لأول 100,000 جنيه في حياتي، وأنا موثق البروسيس قبل كده. فلو أنت لسه أول مرة تشوفني في الفيديو ده، فأحب أقولك لا، شوف الفيديوهات اللي قبل كده، شوف أنا بدأت فين وشوف أنا بقيت فين حاليا. وإن شاء الله هكمل وهوصل للمليون وهشارككم في أفكار كتيرة بتيجي في دماغي. للأسف سامحوني يا جماعة على إن أنا ما بنزلش فيديوهات خالص، أنا مضغوط جدا في كلية، ورايا شغل. أنا قدمت على customer service representative في شركة، بس ما أظنش إن أنا هكمل فيها في التريننج، لأن أنا مستواي لسه مش أقوى حاجة. ده غير في مشاكل كتيرة بتقابلني، مفيش وقت إن أنا أمارس وأبراكتس الماي إنجلش بتاعي والسبيكنج سكيلز والlistening سكيلز. فأنا لسه مستواي يعني ما جابش إن أنا أقدر أشتغل ككول سنتر ريبريزنتيف. ف أيوة، أنا شغال لشركة ما لغاية دلوقتي تريننج، ممكن ما سرتفش عادي جدا وده الاحتمال الأكبر. زي ما قلت لكم عندي شغل وكلية، عندي امتحانات، وأنا أصلا اوريدي لسه شغال في طلبات لسه زي ما أنا ستيل، وبعمل كونتنت. فأربع حاجات أنا مش عارف، أنا مش ملاحق. أنا حتى ما بشوفش أصحابي ولا حتى بشوف أمي ولا أبويا أصلا في الديلي بيسز. فاعذروني يا جماعة، حقكم عليا. آه، بحاول بس أسيت ماي برايورتي ستريت في الحاجات المهمة، يعني الأهم فالمهم. فأنا آسف على التأخير ده كله. آه، عندنا من الناحية التانية أخبار حلوة، زي إن أنا عملت أول 100,000 جنيه، ولا بل بالعكس أكتر، ولسه في فلوس جاي أكتر وأكتر. هتيجي إن شاء الله في الشهر ده. آم، شغلت طلبات، وطبعا لسه هاخد فلوس من التريننج اللي أنا فيه. لسه هاخد فلوس وهاخد تشيك بالفلوس دي، وطبعا ده كله هيروح للinvestment portfolio straight away without even think about it for just a second. بس برضو في خبر حلو من الناحية التانية، إن أنا بحاول أبدأ بيزنس اللي هو جيمنج ستور، بلاي ستيشن ستور. إن أنا أفتح جيمنج ستور من الآخر، بلاي ستيشن، محل بلاي ستيشن، وأحط فيه أكل وشرب، واعمل زي ايه اوبن بوفيه مثلا جوه كده، او كافيتيريا صغيره، مشروبات واكل وشرب مع الجيمنج. الجيمنج فده البيزنس موديل اللي انا عايز ابدا بيه. اظن ده بيزنس سهل، يعني سمول بيزنس اعرف ابدا بيه. مش يعني ممكن بعد 5 سنين عادي اغير البيزنس، يعني لاين اوف بيزنس ده. بس دي حاجه شغلاني من فتره كبيره وعايز ابداها، خصوصا ان انا يعتبر مأمن حالي شويه، عندي investment portfolio for over 100k. فالحمد لله ربنا كرمني، انا سعيد. وانتوا عارفين انا بدأت منين. كنت بشتغل في محل، وباخد اقل من 2000 ونص والله العظيم، وبشتغل اكتر من 12 ساعه ولا 9 ساعات مش فاكر، ممكن تشوفوا الفيديوهات. اشتغلت في ماكدونالدز، بعدها اشتغلت في بارتيشن ايس كريم، بعد كده اشتريت بكل فلوسي عجله، والعجله يعني حوشت واستثمرت، ويعني حرفيا طلع عيني عقبال ما جبت الموتوسيكل. وفي الناحية التانية كنت بتعلم استثمار، وكنت بقرأ كتب، وكنت بحاول أثقف نفسي. ويعني وإيه تاني، وكنت بحاول أجيب موتوسيكل، والموتوسيكل يخليني أجيب فلوس أكتر. فالحمد لله ربنا بيكرم الواحد، بس بيسعى. وأصعب حاجة هي
الطلعة الأولى، فبعد كده عجلة هتدور. فأنا آسف إن أنا طولت عليكم يعني في المقدمة. الحلقة هتمشي كالآتي: هوريكم الغلطات اللي أنا عملتها، الأخبار الحلوة والأخبار الوحشة هتبقى في الأول، بعد كده الأخبار الحلوة، و... وأنا بوريكم الانفستمنت بورتفوليو. وبس كده يا جماعة. أنا حاليا بدور على شريك للمحل ده. مش هفتح المحل دلوقتي، لسه هحوش للبلاي ستيشنز واحاول اعمل دوكيومنتري لكل ده برضو بوثقه قدامكم، واصور لكم كل حاجه. انا بحاول اصور لكم اسعار الحاجات، مثلا بلاي ستيشن 5 اللي انا هجيبه، مثلا الشاشات، المقاسات، ازاي بختار المحل، ازاي اخترته. وساعدوني برضو، انا بحاول اساعدكم، فانتوا حاولوا ساعدوني برضو. انا شايف ان الكونتنت ده صعب جدا تلاقيه، بالذات في مصر وفي الميدل ايست عموما، بالذات واحد لسه بادئ من تحت، بل من تحت الصفر حرفيا. ف انا يعني مش عارف اقول لكم ايه. دي حاجه ترجع لكم، لو انت شايف ان الكونتنت ده valuable ما تبخلش عليا يعني بلايك او سبسكرايب، ده لو انت عاجبك الكونتنت in the first place. ايه رايكم في البدله؟ بدله وساعه، لسه راجع من الشغل وكده، كانوا طالبين مننا ان احنا نلبس فورمال عشان الاوبريشن مانجر وال وال والاسمه ده، والسي ام او كان جاي عندنا، وكان في زي حفلة كده النهاردة. يعني كان يوم جميل، وانا انبسطت بصراحة في الشركة. وان شاء الله ربنا يكرمني واكمل فيها. لو ما كملتش فدي هتبقى اكسبيرينس كويسة جدا. ممكن اعمل فيديو later on عن اكسبيرينس بتاعتي في الكول سنتر، كواحد لسه اول مرة يجرب كول سنتر. فبس كده يا جماعة، مش عايز اطول عليكم، خلينا نخش على طول للبروفوليو بتاعي. طبعا زي ما احنا شايفين، ده الانفستمنت بورتفوليو كسبان على التوتال او الانفستمنت بورتفوليو كامل 14%. وده رقم كبير بالنسبه للوقت اللي انا عملت فيه الربح، وبالنسبه ان انا ما حطيتش فلوسي مره واحده، انا حطيتها على كذا مره، فده يقلل نسبه الربح. النسبه مش الربح نفسه، نسبه الربح تقل. فلو كنت انا سايب فلوسي وما حطيتش او زودتش، كانت نسبة الربح دي كانت هتزيد عن اكتر من 20% او 22%. لكن عشان انا زودت، فانا كسبت اكتر، لكن نسبة الربح قلت. فهنا كويك تيب، يعني كويك تيب اند تريكس: لما بتزود فلوس على انفستمنت بورتفوليو، نسبة الربح بتزيد. ولو السهم بتاعك طلع، فنسبة الربح بتاعتك بتقل عشان انت حطيت فلوس، والربح بتاعك بيزيد. فدي معلومة ليك. فتلاتة، انتوا مستعدين بس تشوفوا الانفستمنت بورتفوليو؟ 3 2 1، يلا بينا. الحمد لله يعني جبنا 103,000، هما 104,000 ان توتال بالسيفنجز بكل حاجة. بقالي 12 شهر الحمد لله بستثمر، وده الشهر ال13. لو استثمرت ان شاء الله هحط، ربنا يكرمني وانا بسعى وهحط شهر ال13 وهكمل وابقى consistency للهابت دي، ان انا استثمر every and each month. اوكي. ف الحمد لله يا جماعه، يعني زي ما انتم شايفين في البورتفوليو، سهم اديب كسبان اكتر من 15%، كسبان عليه 12,300. والذهب لسه نازل النهارده، كنت كسبان عليه 7.5%، دلوقتي 6.88%، فكسبان 500 جنيه بالظبط. الغلطه، او مش الغلطه، الكارثه اللي انا عملتها، خلينا نبدا بالاخبار الوحشه، ان انا اشتريت. يعني شفت السهم طلع بفوليوم عالي من كام يوم، من حوالي 4 5 أيام، فقلت اشتري لأن السهم طالع بفوليوم فهيطلع وكذا وكذا بعد يومين أو بعد يوم لقيته نزل أكتر من 5%، بعد يوم تاني لقيته نزل 2%. ف يعني زي ما احنا شايفين هنا، شاري وهو 74.90%، سوري 74.90 قرش. فلو شفنا هنا ودوسنا على الويك، الورك فريم الويك، نلاحظ ان السهم ممكن في الاول كان طالع، مش عارف ظهر عندكم، كان حوالي 48.26 62 سوري. فراح انا اشتريت، اوكي، وهو نزل هنا شويه، انا اشتريت، اوكي. فاشتريت وسعره يعتبر عالي شويه في المدى القصير. فالسهم وقع، السهم وقع حرفيا حبة حلوين، ونزل وصحح وطلع تاني،
وراح النهارده ضرب قمة تاريخية للسهم اللي هو 49.10. السهم القديم طبعا يعني طلع النهارده ضرب القمة التاريخية بتاعته 49.10، ولو افتح في النص كده لقيت كسبان 20% على التوتال بورتفوليو، فكنت كسبان حوالي 107 حاجة زي كده. بس الحمد لله لغاية دلوقتي يعني الأرباح نزلت، يعني أو السهم نزل شوية، كان طالع الصبح حوالي 8-7%، فنزل بقى 2.5% كمكسب. طبعا اشتريت بالغالي، وقع بعد كده طلع تاني، عوضت الفلوس وكسبت شوية. أنا بالنسبة لي نقط المقاومة ممكن تكون ممكن تكون 49-80، سوري 48-80 و49-50 و50-20 و53، ولو قطع ده كله هيستهدف 55. السهم طبعا أديب قوي جدا. لو شفنا في السيولة بتاعت النهاردة والستاتكس بتاعت النهاردة statistics، هنلاحظ إن السهم فتح على 47، قفل على 50، او مش قفل على 50 سوري، قفل على 48.20، واعلى نقطه وصل لها هي 49.89 بونت 98 سوري، واقل نقطه وصل لها كانت 45 حرفيا. الفوليوم زي ما احنا شايفين هنا 10 مليون، مع ان الافريج فوليوم العادي في اليوم بتاعه في الجلسات العاديه هو 2.25 مليون. النهارده بقى 10 مليون، اللي هو 5 ضعف الفوليوم العادي. تمام، ماشي. دي يعني برضه حاجات ومعلومات ليكوا. فبس كده يا جماعة. برضه معلومة وحشة، التوترات رجعت تاني في المنطقة، والمفاوضات مش راضية تتم. طبعا لو ما تمتش ده بيعكس على السوق، وأنا أول واحد بتضرر، لأن دي أسهم مؤسسات وأسهم قيادية. الأجانب أول ما بيشيلوا الفلوس أنا بتأثر. بيشيلوا ليه؟ عشان التوترات اللي بتحصل في المنطقة في الميدل إيست عموما. طبعا مصر بتتأثر. لكن أنا طول عمري شايف إن البورصة المصرية والسوق المصري جذاب جدا للسيولة، وهو أكتر مكان وأكتر دولة الحمد لله طبعا. هي مصر أكتر دولة فيها أمان في الميدل إيست. وحرفيا البورتفوليو ده يعني كويس جدا، وشايف إنه مناسب للبرسوناليتي بتاعتي وللفيوتشر جولز اللي أنا حاططها والإكسبكتيشنز اللي أنا حاططها. أنا آسف لو أنا طولت عليكم في الحلقة دي، بس الحمد لله قدرت يعني أحوش وأستثمر وأجيب أول 100,000 جنيه ليا. طبعا التارجت بتاعي إن أنا أجيب مليون في ورك فريم من 2 ل3، من 2 ل3 سنين طبعا. وبحاول as fast as possible إن أنا reach 1 million in my investment portfolio as much as I can. زي ما قلت لكم أنا عملت أهو بحاول أطور من نفسي عشان أجيب إنكم أعلى. في الناحية التانية بشتغل عشان أجيب فلوس عشان أستثمرها، وأحوش فلوس برضه على جنب، وأجي على نفسي عشان أفتح البيزنس بتاعي. حاليا أنا بدور على شريك عشان أفتح البيزنس، والبيزنس جنب الشغلانة هيجنريت كاش فلو أعلى وأعلى، أقدر أنفست أكتر في البورتفوليو ده وأوريكم الحاجات دي كلها. ف I guess إن أنا يعني ده it's more than enough for today's video. فلو أنت مش متابعني، أنا محمد خالد. بعد إذنك شوف الحلقات اللي فاتت وشوفني أنا بدأت إزاي. أنا أظن إن أنا هكون قصة ناجحة وملهمة، إن ناس كتير بدأت من تحت الصفر. بعد إذنك شوف الفيديوهات بتاعتي. لو أنت شايف الكونتنت ده valuable، بعد إذنك اعمل سبسكرايب وعشان تشوف الفيديوهات الجاية اللي تنزل زي كده اللي انت ممكن تستفاد منها. لو عجبك الفيديو اعمل لايك، لو ما عجبكش اعمل ديسلايك، واكتب لي كومنت ازاي اطور من نفسي الفيديوهات الجاية. وبس كده، كان معاكم محمد غالد، وانا بقدر وقتك وتعبك ومجهودك والاتنشن اللي انت مديهوني دلوقتي، ودوت اغلى حاجات انا ممكن استقبلها منك. وشكرا ليك والمشاهدة بتاعتك. السلام عليكم، واشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله.